انا سيدي كنت ناعس مع الصباح تنسمع الغوت، النط تتلقى عمي محمد الشروقي والبشير الشروقي وعماد الشروقي وفاطمه المجفل متهجمين علينا. نط انا باش ندافع على الوالده ديالي والزوجه ديالي. الوالده ديالي ضربها محمد الشروقي، هرس لها الفم ديالها، ضربها بحجره الراس وهز الشاد الحجره في يده وضربها لفمها، تهرس لها الفك الفوقاني والفك التحتاني. والزوجه ديالي حتى هي راه مضروبه وكل شيء. هما هنا الوثائق والشواهد الطبيه ديال الوالده ديالي فيها 35 يوم، وهذا السيد مازال طليق حر هو وهاد الناس هادو. اش مازال كيتسناو ليهم؟ مشينا عند الجندار ما داروا معنا والو لحد هاد الساعه هادي. والوالده ديالي راه باقا في المصحه لداخل لحد هاد الساعه، مازال ما تعالجات، ما جبروها، ما حتى شي حاجه. تناشدوا من الناس المسؤولين ولا شي جمعيه ولا شي حقوق الانسان اللي يدخل لينا في هذا الشيء، وتنطلبوا من وزير الصحه حتى هو يدخل لينا في هذا الشيء، وتنطلبوا من الناس ديال القانون وجلاله الملك الله ينصرو يدخل لينا في هذه القضيه هذه، ياخذوا لنا الحق من هاد الناس هادو اللي تم الهجوم علينا وتم الاعتداء على الوالده ديالي. هي المضره اكثر. انا هانيت، انا عندي شهاده طبيه، والزوجه ديالي انا تم الاعتداء ديالي وعلى الزوجه ديالي هي والزوجه ديالي راها حامله، وكل شيء راه موثق بشواهد طبيه. والمهم هي الام ديالي اللي عندها 35 يوم ومهرس لها فمها من نهار 3، من نهار 2 ما بقات كالت النعمه لحد هاد الساعه مازال ما كالتش النعمه. تنطلبوا سيدي من الناس المسؤولين والناس ديال الجمعيه ومن القانون ياخذ لنا حقنا، ومن الناس ومن جلاله الملك يتداخل في هذه القضيه، ونائب الوكيل وكل شيء. حنا بينا نشوفوا ينظروا لنا لهذه القضيه هذه. واش السيبه في البلاد يجي الناس قاعد في المحل ويجي يتهجموا عليك، يديروا لك هذه الحاله هذه؟ واش هذه السيده هذه، واش هذه انسانيه هذه ولا شنو هي؟ وهذه راه بنت خالته اسيدي، هذه راه بنت خالته، مرت خوه وبنت خالته، ومهرس ليها فمها وضربها لراسها ومضره هي كثير، والحاله ديالها حرجه جدا. والبارح كنا مع الدكتوره وتشرح لينا، قالت لك عندها احتمال ضعيف باش هاد السيده يجبر لها الفك الفوقاني ولا التحتاني، حيت ما كاينش كيديروا لها الحديد والسلك، احتمال ضعيف. قالت لك غادي نحاول، هي ملي شافت الحاله وعاودنا لها كيفاش، قالت لك غادي نحاول نشوف شي سنان اصطناعيه ولا شي حاجه ونركبهم ليها باش تشد هذاك السلك تيجبر لها هذا الفم هذا ديالها. والحاله ديالنا ضعيفه، وكنطلبوا من الناس يتعاونوا معنا والجمعيات والناس المسؤولين يدخلوا لنا في هذه القضيه وياخذوا لنا الحق من هاد الناس هادو. الله يجازيكم بخير. وراه حنايا فايتين دافعين شكايه تهديد. على الاخ وجه الاخ حتى هو كذلك. نعم سيدي، شنو هو المشكل؟ عاود كتبان لي شنو مفاعل. السلام. انا مفاعل على قبل هذه القضيه ديال الوالده ديالي اللي تم الاعتداء ديالها لحيتاش راه لقى الوالده راه خط احمر، ولكن هي همره. علاش هذا السيد تم الاعتداء على الام ديالي وعندها شهاده طبيه فيها 35 يوم، وهو والابناء ديالو ونسيبته باقين طليقين حرين. ومشينا عند دارك الملكي البارح وما عطوناش وقت، ما عبروناش، لحيتاش القضيه يمكن فيها لحيتاش حنا جهدنا مقطوع وما عندناش امكانيات حتى باش نعالجوا الوالده ديالنا. ونعم سيدي تناشد انا دابا من المسؤولين والجمعيات وحقوق المراه وجلاله الملك والوزير الصحه باش يتدخلوا لينا في هذه القضيه وياخذوا لينا القانون ديالنا، خذوا لينا الحقوق ديال الام ديالنا. حنا ما بينا والو، بينا الام ديالنا تشافى وبينا الحق يتاخذ ليها، وبينا هذا السيد يكون راهن الاعتقال من نهار 3 لحد الان هو باقي طليق حر، وباقي الدرك الملكي ما دارش خدمته. باقي هذا السيد علاش باقي طليق حر؟ وعلاش هو تم الاعتداء ديال هذيك محاوله قتل، هرس ليها فمها بحجره، ودابا ملي وحايه في السبيطار هو قاعد طليق حر، هو الابناء ديالو والنسيبه ديالو. حنا نعم سيدي دابا تناشد انا المسؤولين، وفايت مقدم انا به شكايه، وهي كان يهددها وانا كان يهددني. وعندي نعم سيدي الاوديو ديال التهديد في الواتساب، كان يصيفط لي انا في الخدمه ديالي وساكن انا في طمنصورت، وكان تصيفط لي الاوديو هو باقي محتفظ به. نعم سيدي ديته للدرك الملكي ودابا شهر ونص وباقي ما دفعوش لي الملف ديال التهديد. ومني مشيت نسولهم تقول لك حنا في البحث حتى هو تم الاعتداء على هذه السيده هذه. وانا دابا تناشد المسؤولين والجمعيات وحقوق الانسان وجلاله الملك ووزير الصحه وجلاله الملك الله ينصروا لينا والله يخليه لينا، تدخل لينا في هذه القضيه وخذ لينا حق الوالده ديالنا.